السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن أنواع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن قبل أن أبدأ في سرد الدليل الشامل المتعلق بتأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أذكر بأنه سبق لنا أن قمنا بتنزيل برامج عبر القناة وضحنا فيها كل تأشيرة باسمها وكل نوع من التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة، وضحنا بالشرح المفصل حلقة بحلقة. ممكن العودة إلى هذه البرامج عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. أما عن برنامج اليوم فإن شاء الله سوف نوضح كمختصر مفيد عن جميع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أولا نؤكد بأن تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة تنقسم إلى قسمين. هناك تأشيرات تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة عند دخولهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأكيد ممكن أنهم سيتحصلوا على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، وممكن من بعد طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. نؤكد ونسطر على تأشيرة هجرة هي التي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بأمريكا. أما بالنسبة للقسم الثاني فهو يعنى بتأشيرات لغير الهجرة، وهي مختلفة، وأكيد هذا النوع من التأشيرات لا تخول للحاصلين عليها عند دخولهم إلى أمريكا أن يمكثوا يعني كإقامة دائمة، بل يمكثوا وقت مؤقت وعليهم العودة لبلدهم الأم. هذا هو الفارق بين تأشيرة هجرة التي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة، أما بالنسبة للتأشيرات لغير الهجرة لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة، بل إقامة مؤقتة، وعلى المعنيين بالأمر العودة لبلدهم الأم. إذن فئتان من التأشيرات: تأشيرة هجرة وتأشيرة لغير الهجرة. نؤكد بالنسبة لتأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة تنقسم إلى فئات مختلفة. هناك تأشيرة معروفة وهي التي تعنى بالهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. أكيد الحاصل على هذا النوع من التأشيرات عند دخوله إلى أمريكا، ونؤكد على الذين هم يفوزون بالقرعة، أكيد يتحصل على الإقامة الدائمة، وممكن له من بعد يتحصل على الجنسية الأمريكية. ننتقل إلى تأشيرات أخرى للهجرة، ونؤكد على لم شمل عائلي. بالنسبة للم شمل عائلي تختلف فئاته وتحسب على تأشيرات هجرة التي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة. هناك لم شمل للأزواج، هذا النوع هو تأشيرة. بالنسبة لم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت 21 سنة الغير متزوجين، كذلك هذا النوع يتبع لاسم تأشيرة. كذلك هناك لم شمل الأبناء الذين هم فوق أو تحت 21 سنة، سوف نحسبهم من المتزوجين مثلا، كذلك هذا النوع وحده تحسب له تأشيرة هجرة. وهنا لم شمل الوالدين، كذلك هذا النوع سوف يحسب على تأشيرة هجرة. وهناك لم شمل الإخوة، كذلك هذا النوع يحسب على تأشيرة للهجرة. وهناك تأشيرات أخرى كتأشيرة استثمار وعمل. إذن بالنسبة للأنواع التي ذكرنا كتأشيرات للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ذكرنا القرعة الأمريكية تحسب على فيزا هجرة، ذكرنا لم شمل كذلك عائلي يحسب على فيزا هجرة، وذكرنا فيزا استثمار، هناك فيزا عمل.
ونؤكد بالنسبة لفيزا عمل هناك تأشيرات عمل لا تخول للحاصلين عليها أكيد تسوية الوضع من بعد بالولايات المتحدة لأجل الحصول على الإقامة الدائمة، وأكيد هناك تأشيرات قد تخول للحاصلين عليها يعني تسوية الوضعية، ليس هناك من مشكل. كذلك فيزا استثمار تخول للحاصلين عليها أكيد تسوية الوضعية من فيزا استثمار إلى فيزا هجرة، وقد يحصل المستثمر أو رجل الأعمال على الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، والتي تعنى بالحصول على الجرين كارد والحصول على الجنسية الأمريكية. إذا بالنسبة لهذه الأنواع من تأشيرات هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية أكيد هي مختلفة، إجراءاتها مختلفة تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بأمريكا، الحصول على الجرين كارد والحصول من بعد على الجنسية الأمريكية. ننتقل إلى القسم الثاني والذي يعنى بتأشيرات لغير الهجرة. بالنسبة لهذه التأشيرات كما ذكرنا سابقا لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة، لأنها تعتبر فيز مؤقتة، من ضمنها فيزا زيارة، فيزا دراسة، فيزا سياحة، فيزا علاج. هناك بعض التأشيرات الأخرى التي سبق لنا أن وضحناها عبر القناة، واللائحة طويلة. نؤكد بالنسبة لهذه التأشيرات التي ذكرنا أكيد هي محسوبة على فيز لغير الهجرة، ولازم على الحاصلين عليها عندما يدخلوا بها إلى أمريكا أن يحترموا هذه الأنواع من التأشيرات لغير الهجرة، ولازم العودة إلى بلدانهم الأم. هذا أكيد احتراما لقانون التأشيرة التي حصلوا عليها، لكي لا يجدوا مشكل في الحصول عليها من جديد. لأنه في حالة خرق الحاصل على هذه التأشيرة، مثلا شخص قدم على فيزا سياحة ودخل بها إلى أمريكا، والإشكال هو أنه قد مكث بأمريكا وقتا طويلا خرق فيه يعني القانون يعني المؤقت في هذا النوع من التأشيرات لغير الهجرة، كمثال فيزا سياحة. هنا أكيد عندما سوف يقع في يد السلطات الأمريكية ويتم مثلا ترحيله إلى بلده الأم، لن يحصل على أي نوع من تأشيرات دخول إلى أمريكا مستقبلا، سواء تأشيرة هجرة أو تأشيرة لغير الهجرة، ولو أنه مثلا يقدم على نفس النوع الذي دخل به مثلا كفيزا سياحة إلى أمريكا، فأكيد قد أصبح اسمه معروف، وأكيد لأنه خرق قانون فيزا دخول إلى أمريكا لغير الهجرة، لأن جل تأشيرات لغير الهجرة لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بأمريكا. لهذا ننصح كل الإخوة والأخوات لا داعي للتلاعب بأنواع تأشيرات لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه أمريكا أكيد تشدد على كل ما هو متعلق بقانون أيها تأشيرة كيفما كان نوعها، سواء للهجرة أو لغير الهجرة. هناك تساؤل كذلك مهم يطرح عن إجراءات هذه الأنواع من التأشيرات. نؤكد بالنسبة للتأشيرات لغير الهجرة أكيد نقدم عليها من خارج الولايات المتحدة الأمريكية، هذا للتأكيد. أما بالنسبة لتأشيرات هجرة أكيد نقدم عليها من داخل الولايات المتحدة الأمريكية لدى مصالح الهجرة. أكيد نقدم الطلب مثلا للأهل وإلى غير ذلك، وعندما تتم الإجراءات بأمريكا، أي عندما يدرس ويعالج الملف يعني بشكل نهائي، أكيد يرسل إلى السفارة أو القنصلية الأمريكية لأجل استقبال الشخص الذي هو يعنى بفيزا هجرة إلى أمريكا، هذا للتأكيد. نقطة مهمة بالنسبة للقرى العشوائية الأمريكية، نقدم عليها أكيد في بلداننا الأم، وأكيد هناك بعض الأشخاص قد يقدموا عليها
يعني في بلدان أخرى، لأنه ممكن مثلا إذا أنا مقيم ببلد خارج بلدي الأم وأريد التقديم على القرعة الأمريكية، فقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا، ليس هناك من مشكلة. وهناك تساؤل يطرح: هل جميع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية سهلة الحصول عليها؟ نؤكد بالنسبة لتأشيرة هجرة أو لغير الهجرة متى يسهل الحصول عليها في حالة وجدنا المعني بالتقديم عليها متوفرة فيه جميع الشروط والمؤهلات المطلوبة للتقديم على أي نوع من التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة. لأنه في حالة وجدنا الشخص المعني بالتقديم على الفيز المختلفة للدخول إلى أمريكا، فنضمن له الحصول على الفيزا 100%. أما بالنسبة للذين ممكن أنهم لن يحصلوا على تأشيرات دخول إلى أمريكا، سواء فيز للهجرة أو لغير الهجرة، فنؤكد هؤلاء سنحسبهم من الذين لا تتوفر فيهم الشروط والمؤهلات المطلوبة للتقديم على أي نوع من فيز دخول إلى أمريكا. هذا للتأكيد. بالنسبة لنجاح الحصول على الفيزا للدخول إلى أمريكا، أيها نوع من التأشيرات هو مرهون بالشروط والمؤهلات التي لازم أن تتوفر في المعنيين بالتقديم عليها. هذا للتأكيد. وبالنسبة للإخوة والأخوات الذين يسألون: هل في حالة مثلا لم ننجح في الحصول على فيزا يوم الموعد والمقابلة، هل ممكن أن نقدم عليها من جديد؟ نؤكد: ممكن لكم التقديم عليها من جديد، شرط أن تقوموا بإصلاح مكان من الخطأ. وهناك أشخاص لا يمكنهم التقديم من جديد على تأشيرة دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. كيفما كان نوع هذه التأشيرة، في حالة أنه وجدنا الشخص قد سبق أنه خلق قانون، أكيد التقديم على طلب الحصول على الفيزا. وهنا نؤكد: في حالة وجدنا بأنه قام بتزوير وثائق أو أنه كذب يعني في معلومات أو بيانات إلى غير ذلك، هذا لا يمكنه أن يقدم من جديد على التأشيرة التي سبق أنه رفضت له، سواء فيزا للهجرة أو لغير الهجرة، لأنه الولايات المتحدة الأمريكية لا تتسامح مع الأشخاص الذين هم خلقوا قانون تقديم على أي نوع من تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن للخلاصة: أنواع تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي مختلفة، وإذا أردنا التقديم عليها لازم أن نجد الشروط والمؤهلات متوفرة للتقديم على أي أنواع من فيز دخول إلى أمريكا. ونؤكد: قبل التقديم لازم أن نعرف ما لنا وما علينا وما هو المطلوب منا لضمان الحصول على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بنجاح، بدون عرقلة، بدون مشكل. وبالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية، الهجرة لها ننصح بها، وكذلك بالنسبة للإخوة الذين يريدون التقديم على تأشيرات لغير الهجرة كسياحة أو زيارة إلى أمريكا، كذلك ننصح الذين يريدون إكمال دراستهم بالولايات المتحدة أو الذين يريدون التقديم على فيزا عمل إلى غير ذلك، فننصح للتقديم على أي نوع من تأشيرات دخول إلى أمريكا، لأن الولايات المتحدة الأمريكية هي بلد الفرص، وممكن أننا نجد أنفسنا إذا عملنا على كل ما هو محترم يعود علينا بالخير والمستقبل وتحقيق الحلم الأمريكي. وهذا أكيد وارد، وهذا متوفر وموجود بالولايات المتحدة الأمريكية. فقط كما أكدنا ووضحنا نعرف ما هو المطلوب منا قبل التقديم على أي أنواع من تأشيرات الدخول إلى أمريكا، سواء الفيز التي تعنى بالهجرة وكذلك الفيز التي تعنى بغير الهجرة.
وبالتوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. لا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للإخوة والأخوات الذين هم متابعون جدد، أيها تساؤل مطروح من طرفكم أنا أرحب بالكل بدون استثناء. إذا أردتم أن تطرحوا السؤال ممكن أن تطرحوه عبر القناة في التعليق، وإن شاء الله بالنسبة للإجابة ستجدوها يعني عبر برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني كما أكدت ووضحت لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للإخوة الذين يراسلوني عبر القناة يريدوا التواصل معي، التواصل فقط هو عبر القناة ليس إلا. أيها سؤال مطروح من طرفكم أنا أرحب بالكل بدون استثناء. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.